هو انت مش عندك عفشك القديم من جوازتك الاولانيه؟ ايه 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 بتقول ايه يا معلم؟ سمعني يا اخويا كده تاني، اصل وقعت على وداني وانا صغيره. لا بقول يعني ان احنا نوضب العفش ده، لو حاجه مكسوره فيه ولا حاجه نجيب لها نجار ونوضبه وندهنه ويبقى كانه جديد. اه وكمان سقتك صغيره يعني مش هتحتاجوا السفره، ادهنها واخدها انا. سفره ايه؟ جرى ايه انت وهو؟ انتوا بتقسموا الحاجه بتاعتي وانا قاعده؟ مش عايزين تاخدوا حتتين الصيغه بالمره هتورثوني؟ شوفوا بقى انت وهو، مفيش قشايه هتطلع من البيت ده. اه وانا ايش ضمني يا معلم اني بعد ما اتجوزك يا اخويا ما يحصلش بيني وبينك مشكله؟ اروح انا فين بعدها؟ هترمي في الشارع؟ يا بت حبه عليك وحبه عليه. تسلم يا ريس الزلوط. هو مين ده اللي يسلم؟ وده انت خليك في حالك، موضوع السفرة ده تشيله من دماغك خالص. شقتي يا حبيبي انت وهو، هتتقفل على الحاجة اللي فيها. خلاص بقى بصوا، عشان اتخلطوا من الموضوع ده او لقوا في بعض انا هسيبكم ومامتي. غور، انا مش عاوزك تزعلي نفسك، انا هجيب لك اوضة نوم جديدة وحتتين العفش اللي عندي نوضبهم وخلاص. ماشي يا معلم، بس انا يا اخويا مش هوافق كده غميضي، ده انا لازم اجي الشقه واشوف كل حاجه بنفسي. دي تبقى سعد لما تخطب رجليك يا هتا بتشقتي. وليا طلب كمان، وطلب بقى عندي اهم من العفش ومن اي حاجه. عناية الجوز. الشقه كلها تتبيض. الشقه كلها مش كتير، انا بقول نلم المصاريف واي قرش نوفره احنا اولى بيه. ماشي يا معلم، يبقى اوضه النوم بقى تتبيض بامبا. غالي.